السلام عليكم. يعني مع الباحث باجلول في هذه النبتة هذه المذهلة اللي كدير عبارة عن كرة كتطلق هاد النوره هذه، تبارك الله قداش نيه في هذا الشكل هذا. فهاد النوره هذه يعني كتطلقها، وكاينين الاخرين هنايا غادي تطلقهم، يعني نبته رائعة. وهذه حتى هي يعني حتى هي نبته رائعة اللي كتطلق هاد النور هذا وكيشد يعني كيشد على الحشرات، وكيحول يعني الداخل ديالو كيحول يعني داك الحشرات الى سماد، الى سائل كيذوب وكيتغذى به يعني في الجذور ديالو. هذه هي النباتات، يعني النباتات اللي كتحارب وكتقضي يعني على الحشرات يعني السامة، بحال الناموس، بحال هذه، بحال الناموس. فهاد النبتة هذه يعني هذه نباتات للتزيين الصبار، ويعني بهذا الشكل هذا كيفاش يعني مع المجدوب باجلول كيفاش يعني بحث عليها ودار على هذا الشكل هذا تبارك الله. ويعني كيفاش عطات هاد الشكل هذا، هاد النوره الرائعة او هاد الورده الرائعة اللي يعني كيفاش دايرة بحال الغيطه من الداخل ديالها، فكيدخلوا الحشرات كي يعني وكتشد عليهم يعني وكتحول، كيلصقوا تما. كاين واحد المادة عندها بحال العسل، الحشرات كيدخلوا لداخل وكيتشدوا من داك المادة اللذيذة يعني بحال العسل، وكيموتوا وكتستافد منهم يعني في الجذور ديالها. هذه هي النبتة ديال الصبار مع الباحث ابا جلول. تحياتي.